الصابلي اللي رايحة تخدميه غير في دقيقة 90. شوفوا كيفاش يجي شباب ويجي بزاف بزاف بنين، يجي محشي بالكراميل وفيه ديكور بزاف شباب وعصري. شوفوا معايا الوصفة. نحتاج فيها الى 500 غرام تاع مارغرين مع زوج كيسان كبار تاع sucre glace، يعني حجم تاع الكاس هو 200 مليلتر. عندي ايضا زوج حبات بيض مع صفار بيضة، ملعقة صغيرة تاع la vanille، وعندي ايضا 8 ملاعق كبار تاع النشا. نخلط كلش هكا كيما راكم تشوفوا. من بعد نبدا نجمع بالفارينه، درت معاها ايضا ربع ملعقة صغيرة تاع خميره الحلوى، هكا ما نكثروش من الخميره باش ما يتغيرناش الشكل تاع الصابلي تاعنا. من بعد نبقاو نلمو بالفارينه. انا درت حوالي 8 كؤوس تاع الفارينه كيما راكم تشوفوا. استعملت هذا ال moule تاع السيليكون، moule شباب، رشيتو شوية بالفارينه وبديت نحط في هذوك الكريات هكا تاعي. درت كريات وبديت نحطهم. الوزن تاع الكريه هو 20 غرام كيما راكم تشوفوا. ندخلهم يطيبوا حتى يتحمروا لي، وهذه هي النتيجة. انا هنايا جاوني حوالي 65 حبه. من بعد حشيتهم بالكراميل في الوسط هكا، كيما تقدروا ديروا confiture، كيما تقدروا ديروا شوكولا. ودرت لهم هاد les petites fleurs هادوما، ولا مانيش عارفه واش يسموهم، مع نص حبه تاع البندق. كيما تقدروا تگلاصوهم بالشوكولا ولا تستعملوا اي تزيين راكم حابينه. وصفه بزاف بنينه، نتمنى انكم تجربوها. مع السلامة.